ونوه إلى الخبر العاجل الذي نشاهده على شاشتنا، حيث أفاد مراسل الجزيرة بسماع صفارات الإنذار التي تدوي في الجولان السوري المحتل. سنعود طبعا إلى هذا الخبر بتفاصيله في سياق نشراتنا. الآن إلى الولايات المتحدة، حيث قال رودي جولياني محامي الرئيس الأمريكي دونالد ترامب في مقابلة مع شبكة تلفزيون CNN الأمريكية، قال إن المحقق الخاص روبرت مولر أبلغ فريق الرئيس دونالد ترامب بأنه سيتبع إرشادات وزارة العدل التي تقضي بأن الرئيس لا يمكن أن توجه له اتهامات.